عسلامة، كالعادة هبط فيديو جديدة اليوم على اليوتيوب. ما تنساش تعمل لايك وتفعل الجرس باش يهبطلك جديد كل يوم. الكلب. السلام عليكم. وعليكم السلام. دنا شوية دنا. الله يبارك. هاي شيخ عدنان. يدنا خلينا نقعد دنا. انا جميل. زيد الدنا زيد الدنا. زبي كل الكلب بالأمان. هاي خدمي شوية. هيا انت جبتها تقعد من هنا. هاي كان بلا رزق. السلام عليكم، شنو احوالكم؟ صباح صحتك؟ لاباس. شنو احوالك يا حاج؟ شنو احوالك؟ لاباس. صباح العائلة؟ الحمد لله ونعم بالله. صباح الولاد والصغار؟ صباح الخدمة؟ هكاك برا. عندك شي عندي؟ عندك شي عندي؟ ايوه عندك، عندي هو. فهمتك. وانت عندك ولا ما عندكش؟ توا ما عنديش. بالله وقتاش يولي عندك؟ سواخ. وينو عمر؟ عمر مازال ما جاش. او قال لك بطل ما عادش يبيع. لا لا يخدم. العياري ولا يبيع؟ ما قلتلكش انا. لا لا العياري عرضه كان هيك بسكينه. بابا بسكينه. عمر يسوق في الموتور وجاي العياري من تالي وعشانه يا لطيف يا لطيف. قال له ما عادش تبيع علي الحربي السيكان. يا اخي عمر قال له ليه علي الحربي صاحبي نبيع له؟ قال له تبيع له، ما هو يبيع زاد العياري كيفك. قال له تبيع له ساره يا شنو نوريك. عرضه في هو دار بالموتور في جيل المرشي. قال له جاك وعطاها له على بلاصه. لطف عليكم. حول ولا قوة الا بالله. هو توا حالته مستقرة في السبيطار جو مريقل، اما راهو العياري توا هارب من الشرطة ويدور. حول ولا قوة الا بالله. صبر وبرا. توا باش تقعد شهر كامل ما تبيع السيكان من جرة العياري. والعياري قال لك يفركس فيك انت ولا شنو؟ ها؟ حتى انت يفركس فيك العياري. فركس فيا و باش في سكانة. لا باش يدغرك بسكينة. ها؟ باش يدغرك يا عمر بسكينة. عمر ما هو تغر عمر ولا ايه؟ ايه. العيار يفركس فيك انت باش يدغرك معاه. يا ولا حال ولا حال مشكل. هذاك علاش لازمك تغيب وجهك جمعة ولا جمعتين. الربط هذا ما تدورش فيه خاطر عادي نجم اوب تمشي زيزي يروح. لا لا روح، لا ما يروح. العياري قال لك باش يمشيك زيزي تمشي زيزي. نسلمو غادي نوديه. امان ما تخافش. عياري عياري زبي عياري. يا انت راجل بسكينه يدور. يا سكينه غادي نوديه. قال سكينه. كان عرضني ننعتو انت وين، نقول له انت وين ولا ما نقولوش؟ كان عرضني يسالني عليك نقول له هاكا متخبي غادي ولا ما نقولوش؟ وين تخلو شنو يهمك انت؟ قلت ما نخافش. لا ما نخافش، بنكلموا وين تكلموا. نحب نفهم واحدة واحدة. لا نفهم واحدة واحدة راح ميك. يا سيدي علي اسمعني، أول حاجة أنت تخاف منه ولا؟ لا نخاف منه، أنا نخاف. نخوف كما ربي سبحانه. خميس عليك، هو كي يعرضني بسكينة يقول لي علي الحربي نقول له على بلاصتك، باهيش هكا، ما دام ما تخافش منه، تنقول له على بلاصتك. تروح على بلاصتك كلمه تجنبه. هو كان سألني. إيه هو اللي عجبه رمو، هو. كان سألني عليك نقول له على البلاصة ولا؟ نعم ولا نعور نقول له مشي قول له مشي لاسبانيا. ها؟ قول له مشى على روحه. وين سافرت؟ وين قول له سافرت؟ يعني انك قول له مشى على روحه. مشي لالمانيا؟ ينعدي نوديك. باهي مش المانيا، مشي لفرنسا. ها؟ مخلوط. نقول له مشى الباب عليوه. الكان يا دي ما فماش سيكان. خليك من روحي يا مان. باهي انا حاشي بيك في موضوع يا بابا. تفضل. لحظة نبيض لك الكف، نبيض الكف انا نعطيه فلوس، نبيض لك الكف ونحكي لك نشكي لك نفرغ لك قلبي. اي هاي لحظة هاي. يا سيد والله عيب عليك. نسيت. معلش قاعد نسجل ولا ايه؟ معلش. اي قاعد نسجل. بابا بابا هاي نبيض لك الكف ونفرغ لك قلبي ولا؟ اي دنوس على كيف كيفك، اشري بيه علوش. دي 500 دينار. دينار جيبوا علوش هو. بقديم العلوش. كي نقول رسم العلوش تو ما يتزعلش. علوش 15000 و 16000. بالله نعطيك 15000 وتجيب لي علوش؟ جيب لي. قول والله. نعطيك 50 دينار تجيب لي علوش. نجيب لك علوش يا بابا. مشيش تجيب لي جربوع يا ولدي. لا لا نجيب لك حتى قطوس ما عادش عليه ب 20 ب 50. هذه مثبتة. جيبك عليا راسي عليا. هاي رجع لي مالك. شنو رجع لك؟ ما انا خليني احكي لك نفرغ لك قلبي ولا؟ ولا قلبك ولا على عميك. خذ دينار وخلي. يا ولدي عطيتك دينار، عطيتك دينار تفرغ لك قلبي انا. جبت دينارك. تبكيش عليه يا دينارك. جبل جبل. تير مع بلاكك. تير مع بلاكك. تير. قاعد تفرغ قلبك. تير دين امك. تير مع بلاكك. تير. تير. لحظة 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 يا سيدي علي. ايه لحظة، علاش ضربتني وخبشتني وندبتني؟ ما نسيت شنو احوالك؟ يا انا مسيك ولا شنو احوالك؟ يتلاعب بيا. ايه عليك كان عاجبك، ما عجبك روح عمايك. يعني تضربني وتسبني روح عمايك. باربو. والله. باش نعيط لك لاخوالي يكوروا بيك. يا انت نوديك. انت امك. دي لحظة لحظة. خالي اسمه ربيع بصلة. لحظة لحظة، باش نعيط لك لاخوالي دجاج وربيع بصلة. دجاج وربيع بصلة وشيري فيري. شكون؟ شيري فيري. شيري فيري وربيع ودجاج، هذوما اخوالي. خالي اسمه ربيع بصلة، ما تضحكش عليه. هاي شد. خليه يجيب لي فريع، تو باش نحكي معاه في موضوع sérieux. هاي نفرغ لك قلبي ولا؟ خليني ما انا ارجع. هاي لا ما نرجع لك. يا نفرغ لك قلبي يا لا؟ لا خليني احكي لك مش يسمعني. لا بابا. الكان عطيتك دنوس باش نفرغ لك قلبي، يا تاخذو يا ما نهز على روحي ونمشي. نمشي معاك. يا انت عطيتك فلوس نفرغ لك قلبي، انت عبارة طبيب نحكي لك. نسيت شنو احوالك؟ اي نشكي لك مشاكلي ولا؟ اي اشكي لي. يا بابا. نعم. انا يا حاج ما تعرفنيش. عايش شوية عايش شوية. انا يا حاج حكيت حكاية. زين ان شاء الله خير. انا بابا مريض شوية. مريض شوية اي. ينسى المعلومات. باش نمشي نحطه في دار العجز. علاه؟ ونرتاح منه. علاه؟ هكاك قلقت منه. قلقت من ابوك. الله يربح دين امك. هاو معاك بابا واحكي معاه، شد هاي. السلام عليكم. وعليكم السلام. بالله انا سيدي علي معايا. اي علي معاك. انا بو الوليد اللي بجنبك، بو الراجل اللي بجنبك، بوه. بوه. اي اللي بجنبك انا بوه. تصور يا سيدي علي انا راجل كبير عمري واشو و80 سنة، ولدي نهار كامل يضرب فيا. ولدك هذا؟ اي هوكا بجنبك قاعد راس مبصلة. ويحب يحطني في دار العجز خاطرني وليت ننسى المعلومات. يعجبك سيدي علي؟ اي نعم انا نسمع بيك. يعجبك يعمل فيا هكا هو هذاك اللي بجنبك؟ ما يعجبنيش. هكا راس البصلة هذاك. تصور جاب لي صاحبته للدار وطردني منها. جاب لي صاحبته للدار وقال يخرج عليه من الدار اللي بجنبك. سلام سلام، شنو احوالك؟ خدمتك. ايوه. قلت له يا وليدي راني نسكن هوني ما عندي وين نسكن، قال لي ما يهمنيش صاحبتي اولى. يا ربي يستر يا رب، ما انا ما نمشي نكمل الفيديو، واعطيني تعليقاتكم. حلقة باهيه. شبيه شو احكي لك شو احكي لك؟ خير كلكن وينك ما هدي نوديك. فوتكن. عاجبك يا سيدي علي بعد ما ربيته وكبرته يجيب صاحبته يطردني انا من الدار. عندك الحق. يعجبك؟ ما عجبنيش. غلبني يا سيدي علي ما لقيت له حتى حل، تصرف معاه انت. هيا خلينا نقصد ربي. هيا ربي نوديك. شبيك يا حاج؟ تعرفني مش تضربني؟ تعرفني؟ نعرفك ما نعرفكش. بابا تحكي على بابا؟ شبيه بابا؟ امك. بابا طردته من الدار شبيه؟ شبيك انا نزيد نوديك فيها بيك بالكراسي زي امك ما نزيد نوديك. بيهبت يديك ساعة. لا لا بس تحترم نفسك؟ لا لا ما احترمش، تخربني بيك. امان والله ترك كما كما. خفت ولا خفت. شو المريول؟ كان عاد مريول بلحتهم. الكلب كلب. شو كده؟ كيف؟ اي يقرص. لا ما يك نوديك. تو انت حكيت مع بابا ولا بالتليفون؟ بابا شنو قال لك بابا؟ الو الو يا سيدي علي. نعم. ايش عملت معاه ولدي؟ يضرب فيا هذاك ويحب يحطني في دار العجز، فهمت معاه ولا ايه؟ هاو بجنبك. خديت لي حقي. كيفاش بوك صاحبك العجز؟ علاه؟ ما هو صاحبتي ما عندها وين تسكن، قلت نطرده. صاحبتك امشي من مرتك. من بابا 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 بابا. امشي من امك. بابا بابا مش امي بابا. ولا ابوك. ها؟ ايه ما انت نوديك. يا بابا شو دخلك انت؟ شو دخلك؟ شو دخلني؟ انا انت نوديك. يا ربي خايف. فهمني. انا انت امك. انت تعرفني شو مدخلك؟ انا وبابا كل واحد حر في روحه، انا وبابا، انت شو مدخلك؟ مدخلني انا مدخلني. عليه وكيل عليه انت. ايه وكيل عليه نعم. عليه جاي يشكي لك. جاي يشكي لي. بالله. والله. هيا خلينا نقصد ربي. هاي. الو الو خديت لي حقي منه سيدي علي. ايه انا ركب فيه. شو تركب فيه؟ ضربته بونيا. بونيا ايه. شكون؟ ياك خبط ياك تقرص. الو الو هيا يا سيدي علي خذ لي حقي منه هذاك تعبني. تعبك؟ ديما يخبش فيا ويقرص فيا. حلال حرام ولا حلال؟ يا سيدي علي. نعم. الحل انك تداويه داويه داويه باش ما عادش يحطني دار العجز. فيها ليك ولا جابك؟ انا بعدين امك. الكلب كلب. ليه؟ هي هات التليفون اعطيني التليفون، عديله تليفون عديله. انا مش تقولوا. هاي مد لي هاي. الو يا بابا الراجل بجنبي يا ولدي يبوس فيا من قبيلة ويعلق فيا. لك خليها تكذب. علاه تكذب؟ علاه تكذب؟ تعال تكذب ما. ما كذبتش، بوسني وعلقني. يبوس فيا ويعنق ويعمل لي صحيت نحبك. كم هذا؟ انت. انا بوس فيك في هذيك انا تكذب في كذاب ما تيك. يا سيدي علي العم توا قلت لك اضرب وتبوس فيه وتعنق، وليت توا معقول في اوضة تربيت تضرب وتربيت تبوس فيه وتعنق. انا بوس فيه معاك او هو يحكي لي. انا لا باسني باسني. زي ما تنوديك يبوس فيا. لا لا امان. لا يذب غل يس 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 ماينا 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 ماينا. الو الو ابي رجلتو. انا رجلتي ما نعمل. يعطيك الصحة والله ضربته. ماذا؟ اي عديهولي خلينا نسألو. عديهولي. تتكلموا. نعم يا بابا. الراجل بجنبي ضربني؟ لا لا ما ضربنيش. لا تكذب. انت ما تنوديك. اي لا لا ضربني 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 بزق عليا وخبشني. انت من كمك. سنة نحبس الفلوس. اعطيني تقييم الحلقة نتاعكم، الحلقة باهي ولا يا ربي ما عادش نقدر نضحك. باهي خلينا نقصد ربي. لا بتقصد ربي. باهي نعطيك 10,000 وتسيبني. باش ولو كانت 20. باهي 50. دير عينيا كنت 50. لا بابا اليوم بابا عشان ضحكني شنو. شو شددني من هوني راهو مليون c'est bon شرفحوا فتقوا من بعضه. اي هوا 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 هزيتني للشرطة؟ بعدين اي ما عملت شيء. ما عملت شيء يا ولدي، علاش حاب توزرني؟ لا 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 باس. امان هات فلوسك يديك. راني زوالي صباح الله. يقرص راهو يقرص بابا. باهي سيبني لحظة مريول، هلكت هلكت المريول لحظة. هلكت المريول. اي هات حق المريول هات. خيرنا حاسس يعطيني تقييم الحلقة يزي بابا كده عاد ندبني اني وانا مخبش راني مبلاص الكل تفرج والله والله. الكل تفرج تخبيشات. حاسس يعطيني تقييمكم الحلقة، كان حلقة حلوة قولوا لي. الكل bye bye سيد، bye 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 مع السلامة.